كنتفرج في عائلات، المراة كتكون هي وراجلها على خير وبخير، كتحط الكاميرا كتشكر في راجلها، انا ما كانش هو ما عندي حياة، انا هو سندي، انا هو كذا، انا هو كذا، يعني كتشكر فيه داك الشيء. ما عندي ما نقول، واش بصح ولا كتكذب الله اعلم. هما يتناقشوا شي شويش ولا يبغيو يطلعوا الادسنس ولا يكون عندهم شي مشكلة ويعاوتاني تحت الكاميرا ما صالحش وما دايرش وما فاعلش، وشوفوا شنو دار هادي وشوف كيضيع هادي، ها انتم شوفوا شوفوا شوفوا، ها انتم شوفوا شوفوا شوفوا، كتفضح به الدنيا، كتجعل تخلي الناس يعايروه، كتخلي الناس يهضروا عليه، كترضيها عليك هو راجلك دابا وتقولي عليه هاد الشيء. دابا المراة راجلها بكاغيطها بوليداتها وتجلس تشوه به، بالله عليكم هذا واش ماشي نفاق؟ ولا نقول لكم اكبر نفاق. غادي تقولوا لي لا، كتقول هي داكشي اللي كاين. يا انت فاش كنتي متصالحه معاه وقلتي عليه الخير، وفاش دابزي معاه تقولي عليه العيب، هنا كاين النفاق. يا نافقتيه في اللي كنتي كتقولي الخير، يا نافقتيه يا نفاق في اللي كنتي كتقولي الشر. المهم عندك النفاق.